قواك الله. الله يقويك. واخيرا لك الحمد يا الله. شو الموضوع؟ فهمني. هذا الموضوع، خاب انا فرحان فرحان. شنو سبب الفرحة؟ فرحني وياك. اليوم استلمت الماستر كارد وراح اخلص من الضيم اللي عايش بيه، وراح اروح هسه استلم اول راتب لي. ايه، هي هاي الاخبار تفتح النفس. ايه اكيد تفتح النفس. دطيني موبايلك. شو تسوي بي؟ ده جيبي وفتحي لي الحاسبة. كتبي يمك 375 الراتب. هاي كتبت. ناقصه من عندنا 40 نت. هاي 40. و25 مولده. هاي 25. و100 للجهال والخطار هاي تجينا كل وحده جايبت لها درزن. هاي 100. و100 مسواق. انت عود صدق تحكي؟ وين تريد توصل بهذا عقلك التجاري؟ بس اعطينا مجال لا تغلطينا بالحساب، ايش قد صار يمك؟ بطل من عندهم 110. لهنا حلو، و50 لك، خاف تقولين ما فكر بيه. ربي يخليك لي يا بعد بيت. والباقي اخذهن مصرف لي، طبتي طلعتي، وبعدين ذنيك البقن اسوي به المشروع. لو كل واحد هيك يفكر مثلك كان هسه العالم بخير وما حد يشكي ويقول ما عندي. يا معودة شو سكتي؟ خل اروح استلم وشوف شلون راح ابدع. يلا اودعناكم. ايش بي هذا الرجال؟ بس لا صار بعقله شي والسودة. خل اخابر خواتي واعزمهن كلهن بمناسبة الراتب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياك الله. زحمة، اريد استلم رويتبي بعد اخوك. اي حبيبي، خدمتك، اعطينا الماستر، تفضل. اخوك اريدهن كلهن حمر، مو تعطينا 5000، اريدهن يصيرن هواي. نشوف الراتب نازل وبخير وتدلل. للأسف حبيبي ما نازل الراتب لأن ما مسوي استبيان سنوي. لا والحظ طارت منك الفرحة يا سجاد.